وده كامبا احجز لي ببارس. انا بقول لك اهو عشان انتوا هتتقطعوا نفر نفر فرد فرد ان شاء الله بعون الله. صباح الفل يا عم جودي، مساء الخير. تاكل الرز؟ والله لا، رمضان قافل. لا بص يا زميلي، انا استحضرني دلوقتي شعر جميل قوي بيقول لك ايه. رز بلبن يا جميل بحبك كتير يا اللي احلى من الفطير. اه والله وبحبك كتير. بقول لك يا زميلي، انا شكلي مش حاجه. اه لا، حوار طرق كده. يلا مع السلامة. لك الأمر، أنا هاخدك على قفاك. القمر خدنا القمر يا عيني على تاني يا حبيبي. القمر القمر خدنا القمر يا عيني يا قمر بأمر الحب تا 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 تا. انا اللي هفتح دماغك بعون الله. والله العظيم ده انا هفضلك وهروقك يا ده انا. والله العظيم ما انا سايبك انا حاجة. الهانم المحترم اختك بتظبط مع الواد كريم ابن الجيران على التليفون. ايه ده؟ فاضل 45 جنيه رصيد؟ هو ده اللي ربنا قدرك عليه؟ فدي 45 جنيه رصيد؟ واعرف ايه ولا في ايه؟ جبتي الرصيد ده كله منين يا مريم؟ ما هو انا بشحن مره ورا مره ورا مره، وبعدين انا بشحن كل شهر 25 جنيه فتجمعوا بقى رصيد في ايه يا سلمى؟ ولما هو رصيد قديم ليه متصله برقم اعاده الشحن النهارده الصبح؟ انا؟ ايوه انت؟ وريني؟ انت؟ ده انت طلعت مصيبه، يعني انت اللي سرقتي ال 50 جنيه وشايلتها لي انا. بتغفلين يا بنت؟ العيب يا عليك، ما انت كمان بتشرب سجاير وبتخبي العيب ورا الغساله. يا اسكتي اسكتي، ما تستفزيهوش. لا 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 لا، خليها تستفزني. يحيى خلاص، هي علة السجاير ورا الغسالة، يبقى دي مش هترجع مكانها. بس يا يحيى عشان خاطر. ده انا هلبها عشان خاطر يا يحيى. عشان خاطر هلبها مرتين. يا يحيى دي اختك الصغيرة. ده عشان الصغيرة هلبها ثلاث مرات. يا يحيى قال يا يحيى. والله الجزمة طلع. يحيى والله ما هيرجع. بس استنى يا بنت. يحيى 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 عيب يا يحيى، انت كبير يا يحيى. ده برضه اللي اتفقنا عليه يا سلمى. يا تيتا بس بقى اسكت بقى. اسكت وسعي. بقول لك هو اللي بيضربها يا تيتا. تيتا على قدك يا بنت. والله ما انا سعي. حاضر حاضر يا يحيى. يا بنتي امشي من هنا. والله العظيم بس بس خد كلمتين. في ايه يا يحيى؟ البنت الصغيره دي انت مش عارفه عملت ايه. والله يا حاجه مهما كان ما عملت، لما ابقى اموت ابقى اربيها بمعرفتك. بعد الشر عليك يا حاجة. حاضر، مش عاملها حاجة خلاص. حاضر أنا جاية الصبح. وشكرا شكرا يا عائل يا كبير. خدي سلمى معاكي. والله العظيم ما ده أيوة ماشي يا تيتا. حاضر حاضر